السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ذكرت أكثر من مرة أن المستوى العلمي للنصارى العرب فقير جدا، وأن معلوماتهم عن المسيحية قليلة للغاية. وقد يظن بعض الناس أن هذا الكلام عن العوام فقط، لكن مع الأسف القساوسة أيضا معلوماتهم عن المسيحية هزيلة جدا، خاصة حينما يكون الكلام عن المخطوطات أو لغات الكتاب المقدس. وحتى لا يكون كلامي هذا مجرد ادعاء، فأنا سأعرض مثالا يؤكد كلامي، وهو كتاب الراهب القس دوماديوس الرزيقي، الكتاب المقدس عبر القرون والأجيال. هذا الكتاب راجعه وقدم له الأنبا مرقس أسقف شبرا الخيمة، يعني الكاتب راهب وقس، والشخص اللي راجع الكتاب أسقف كبير، فهو ممثل جيد جدا للكنيسة المصرية، فالمفروض يكون كتاب علمي محترم. فخلونا نشوف بعض الأمثلة من داخل الكتاب، ونشوف المستوى العلمي للأساوسة وللكنيسة المصرية، فتابعوا الفيديو للنهاية. المثال الأول في صفحة 137، وهو بيتكلم عن المخطوطات العبرية اللي حسب ادعائه تشهد لصحة العهد القديم. فبيتكلم في السطر الثاني عن مخطوطة حلب، ويتحدث عنها في 5 أسطر، ثم يتحدث قليلا عن بعض المخطوطات الأخرى، ثم في السطر 22 من نفس الصفحة يقول مخطوطة أليبو، ويتحدث عنها باعتبارها مخطوطة أخرى. الطريف في الموضوع ان مخطوطة حلب هي نفسها مخطوطة أليبو، وان كلمة أليبو هي نفسها حلب لكنها بالإنجليزية. وممكن بعد كده يجيب معنى كلمة حلب بالفرنسية، العبرية، باليونانية، الإيطالية، ويجعلها مخطوطات مختلفة. تخيل هذا الخطأ يخرج من راهب قس، والكتاب المفترض ان اللي راجعه اسقف كبير في الكنيسة، وبيتكلم عن مخطوطة مشهورة مش مخطوطة مغمورة ولا حاجة. هذا الخطأ يكشف لك بوضوح المستوى العلمي للمؤلف والكنيسة ككل. المثال الثاني على ضحالة المستوى العلمي للأساوسة في صفحة 108 بيخرج علينا باكتشاف خطير، بيقول فيه: ويقول ديمتريوس فاليريوس أمين مكتبة الإسكندرية الشهيرة أن أريسياس اقترح على الملك أن يضيف إلى المكتبة ترجمة القوانين اليهودية، ولما كان بطليموس رجلا مثقفا فقد وافق على الاقتراح، وأرسل وفدا إلى أورشليم برسالة إلى لعازر رئيس الكهنة طالبا منه إرسال 6 شيوخ من كل سبط من الأسباط 12 متفهمين التوراة وعارفين باللغتين العبرية واليونانية إلى الإسكندرية للقيام بالترجمة التي اقترحها أرستياس. معلوم أن أقدم شاهد تاريخي يتحدث عن الترجمة السبعينية هو رسالة أرستياس، وهي رسالة كتبها شخص يسمي نفسه أرستياس، يقول فيها أن ديمتريوس فاليريوس أمين مكتبة الإسكندرية طلب من الملك بطليموس إضافة ترجمة للتوراة إلى مكتبة الإسكندرية. لكن الراهب صاحب الكتاب الراهب دوماديوس الرزيقي جعل ديمتريوس فاليريوس أمين مكتبة الإسكندرية هو اللي بيروي الأحداث، وجعل أريسياس هو الذي اقترح على الملك بطليموس عمل الترجمة. فذكر مرتين في كلامه إن اللي اقترح هو أرستياس، وفي الحقيقة أرستياس كما قلنا هو كاتب الرسالة وراوي القصة فقط، واللي اقترح هو ديمتريوس فاليريوس أمين مكتبة الإسكندرية. ووفقا لكلام الراهب القس دوماديوس الرزيقي يجب أن نغير اسم الرسالة من رسالة أرستياس إلى رسالة ديمتريوس. ما هذه الفوضى يا كنيسة؟ وما هذا المستوى الهزيل لعلمائك؟ ومن الأخطاء الساذجة ما ذكره في صفحة 135 حيث قال: ويستطيع العلماء أن يحددوا تاريخ المخطوطات بدقة عن طريق استخدام جهاز خاص لذلك يقوم بتحليل الحبر أو المادة المكتوب عليها وفحص ما يسمى بالكربون المشع أو الكربون رقم 13. أولا، التقنية اللي بيتم بواسطتها تاريخ المخطوطة تعتمد على تركيز كربون 14 وليس كربون 13 كما ذكر الراهب القس. ثانيا، أخطأ حين ادعى أن تاريخ المخطوطات هو أمر دقيق، فلا يوجد من بين العلماء من يدعي ذلك. حتى مكتشف هذه التقنية العالم ويلارد فرانك ليبي حينما
ووضع تحت تصرفه في 14 نوفمبر 1950 لما ادوله بعض الكتان المكتشف في الكهف الأول من كهوف قمران، وطلبوا منه أنه يحدد تاريخ هذا الكتان، وبالتالي الاقتراب من تحديد تاريخ المخطوطات اللي الكتان كانت ملفوفة فيه. وبعد فحوصات طويلة استمرت حتى 9 يناير 1951 ذكر في تقريره أن هذا الكتان يرجع إلى سنة 33 ميلادية بزيادة أو نقص 200 عام، وهذه المدة يسميها العلماء حجم الخطأ amount of error. لذلك كان تعليق العالم المشهور جيمس فاندر كام هو إن هذه النتائج غير دقيقة، لكنها تعطينا ثقة بقدم هذا الكتان وبالطبع المخطوطات. العلماء المتخصصون بيقولوا إن التأريخ بالكربون 14 مش دقيق، لكنه عبارة عن مدى زمني. لكن الراهب القس ديماديوس الرزيقي بيخدع أتباعه، بيقول لهم النتائج دقيقة، ده غير إنه أخطأ في اسم التقنية كما قلنا، يعني بيقول أي كلام بدون تدقيق وبدون أمانة. المهم يقنع أتباعه إن الكتاب المقدس مقدس وصحيح. مثال آخر من صفحة 275 يتحدث عن يوستينوس الشهيد وكيف أنه كان يدافع عن المسيحية وعن الكتاب المقدس. لكن المشكلة إن الراهب القس لم يخبرنا أن يوستينوس اتهم اليهود بتحريف العهد القديم وحذف نصوص كثيرة تتنبأ عن يسوع. كنت اتكلمت عن هذا الموضوع بشيء من التفصيل في فيديو بعنوان أقدم شهادة ودليل على تحريف الكتاب المقدس. فهل تخدع الكنيسة المصرية المسيحيين عن عمد أم ليس لديهم علماء مثل علماء الغرب؟ وليس هذا حال القس الراهب ديماديوس الرزيقي فحسب، بل هو حال غالبية القساوسة كذلك. وكنت تكلمت في فيديو سابق عن البابا شنودة نفسه، وكان الفيديو بعنوان نبشوا قبر البابا شنودة فماذا وجدوا، وأخرجنا من تراثه زلات كثيرة. وكذلك تكلمت عن القمص عبد المسيح بسيط في فيديو بعنوان لماذا يكذب علماء المسيحية، القمص عبد المسيح بسيط نموذجا، وأثبتنا في الفيديو كذبه وأحيانا أخرى جهله. فمع الأسف هذا الأمر هو وضع عام للقساوسة المصريين، لهذا لا يستطيعون أن يواجهوا المتخصصين في المناظرات والنقاشات أبدا. سأكتفي بالأمثلة التي ذكرتها من كتاب الراهب القس ديماديوس الرزيقي، وهي كافية جدا لتوضيح مستوى القساوسة العلمي. وللعلم لم أقصد في هذا الفيديو الانتقاص منهم أو الحط من قدرهم، لكن قصدي هو تنبيه العوام لضرورة البحث والتحري والقراءة والاطلاع، فإن كنيستهم تخدعهم وتضللهم. إذا استفدت من الفيديو اضغط لايك وانشره بين المهتمين، ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال البيترون ورابط في وصف الفيديو. ولو الراهب القس ديماديوس الرزيق أو أي حد من الكنيسة حابب يناقشنا في الكلام ده، أنا مستعد جدا لحوار صوتي أو مرئي. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.